السلام عليكم ورحمة الله طلاب الأعزاء، أهلا وسهلا فيكم. إحنا اليوم رح نكمل في موضوع بدأناه بالصف وجاهيا، اللي هو مملكة البكتيريا. طبعا ضروري نتعرف دائما على أهداف الحصة. ومثل ما أنتم عارفين إنه تصنف البكتيريا إلى مملكتين للبكتيريا، البكتيريا القديمة والبكتيريا، ورح نحكي فيهن هلأ كمان شوي بالتفصيل. ومملكة البكتيريا تصنف أيضا إلى شعب، رح نحكي فيهن كمان شوي. ورح نتعرف على أشكال البكتيريا المختلفة اللي سبق وحكينا إنه هي نوع من أنواع التصنيف للبكتيريا. وأيضا تصنف البكتيريا حسب نوع الصبغة المكتسبة. رح نحكي اليوم عن صبغة جرام، اللي هي بتصنف البكتيريا لنوعين مختلفين حسب اكتسابها للصبغة. ففي البداية براجعكم مراجعة سريعة في تصنيف الكائنات الحية اللي هن الممالك الستة اللي حكينا عنهن سابقا: البكتيريا القديمة والبكتيريا. هدول اللي بيهموني أنا حاليا، بيهموني في هذا الدرس البكتيريا القديمة والبكتيريا، واللي هم بدائية النوى. الباقي اللي بدنا نحكي عنهم هون الطلائعيات والفطريات والنبات والحيوان، هدول جميعهم ممالك، ولكنهم ممالك حقيقية النوى. الاختلاف بينهم وبين الممالك بدائية النوى إنها هاي الممالك بتحتوي على نواة غير واضحة وغير محاطة بغلاف نووي، عشان هيك سميناها بدائية النوى. هلأ مملكة البكتيريا. طبعا قبل ما أحكي عن مملكة البكتيريا بدي أرجع شوي أحكي عن البكتيريا القديمة، بحيث إنه البكتيريا القديمة هي نوع من أنواع البكتيريا، ولكن ليش صنفت في مملكة لحالها؟ ليش ما صنفت تحت مملكة البكتيريا؟ السبب هو اختلاف بناء جدارها الخلوي أو تركيب جدارها الخلوي، اختلافه عن مملكة البكتيريا. فاتفقنا سابقا إنه مملكة البكتيريا جدارها الخلوي يتكون من مادة اسمها بيبتيدوغلايكان، ولكن المملكة البكتيريا القديمة لا يتكون من بيبتيدوغلايكان، بل يتكون من مواد أخرى. وأيضا من الفروقات الرئيسية بينها وبين مملكة البكتيريا آم، الاختلاف الرئيسي هو أيضا من ضمن الاختلافات الرئيسية هو إنه هاي المملكة بتعيش في أماكن صعبة جدا، في أماكن شديدة القسوة. وحكينا سابقا إنها بتعيش في مثلا بلاقي منها بتعيش في بيئات مالحة جدا بتوصل ملوحتها ل 33%. ممكن إنه أيضا ألاقيها بتعيش في أماكن حارة جدا. ممكن أيضا ألاقيها بتعيش في أماكن آه، يعني ملحية حامضية إلى آخره. فهي البيئة بتكون بالنسبة لنا صعبة، بس بالنسبة لهاي البكتيريا القديمة هي البيئة المناسبة لمعيشتها. هلأ بالنسبة لمملكة البكتيريا، تصنف مملكة البكتيريا إلى 3 شعب. طبعا هون اللي بنحكي عنه إحنا برضو إله علاقة في إيش؟ في طريقة التغذية، في طريقة الحصول على الغذاء، في طريقة هل هي ممرضة غير ممرضة. هاي كلياتها صنفت هاي البكتيريا بناء على هاي الأسس إلى 3 شعب. أول شعبة اللي هي شعبة المتقلبات. في شعبة المتقلبات هي أكبر شعبة من شعب البكتيريا، وتقريبا تحتوي جميع أنماط معيشة هاي البكتيريا، حيث أن مملكة البكتيريا بتعيش في عدة أماكن، بتتغذى بعدة طرق من التغذية. فمثلا بعضها بعيش في التربة حر بشكل حر مستقل. أيضا بعضهم بتغذى على الجثث، فبنسميها بكتيريا رمية. وبعضها بتسبب الأمراض، بعضها بتتطفل طبعا عشان تسبب الأمراض. وبعضها بتكون ذاتية التغذية، إما ضوئية أو كيميائية.
ذاتيات التغذية ضوئية يعني بتكون بعمليات البناء الضوئي مثل ما رح نشوف كمان شوي بطريقة تشبه الطريقة اللي بتكون فيها النبات. أما ذاتية التغذية الكيميائية فهي تستخدم مواد كيميائية لتثبيت ال CO2 بس مش الضوء. إذا تستخدم مواد كيميائية لتثبيت الضوء، آسفة لتثبيت CO2 ولكن ما بتستخدم الضوء، إذا فقط بتستخدم مواد كيميائية. فهدول كلهم هم طرق لمعيشة البكتيريا أو طرق حصول البكتيريا على الغذاء، ولكن بشكل عام طريقة حصول هاي البكتيريا على الغذاء. هلأ بدنا نخصص. فمثلا في عندي أنواع بتصنع غذائها بنفسها، في عندي أنواع ممكن تكون متطفلة أو رمية أو بتصنع غذائها بطريقة كيميائية. فخلينا نشوف. بالنسبة لشعبة المتقلبات، هي شعبة أكبر من شعب أكبر شعبة من شعب البكتيريا. طبعا تحتوي على أنماط معيشة كبيرة، بما إنها أكبر شعبة إذا تختلف أنماط المعيشة فيها. فمثلا بعضهم حر، بعضهم متطفل، بعضهم مثلا المتطفل حاط لي مثال عليها في كتابكم اللي هي بكتيريا السالمونيلا. فبكتيريا السالمونيلا هي بكتيريا متطفلة بتتطفل على الأمعاء وبتعمل مشاكل في الأمعاء. أيضا هون بس بدي أحكي لكم إنه جميع الأمثلة المذكورة في هاي الوحدة هي حفظ. إذا جميع الأمثلة المذكورة هون هي حفظ. طبعا أيضا البكتيريا المثبتة للنيتروجين هي ضمن شعبة المتقلبات. ويمكن بعضكم يسألني ما هي البكتيريا المثبتة للنيتروجين. هلأ النيتروجين هو موجود على شكل غاز في الغلاف الجوي، فالنبات ما بيستطيع إنه يستخدمه مثل ما هو كغاز، بحاجة إنه يتثبت. وكمان النبتة ما بتعرف إنها كمان النبتة ما بتعرف إنها تثبت النيتروجين، فبالتالي بحاجة هي بتكون لحدا يثبت لها النيتروجين. فبتعيش هاي البكتيريا معيشة تكافلية مع جذور النباتات، بحيث إنه تمسك النيتروجين من الغلاف الجوي وتثبته على شكل مركبات تستطيع النبتة إنها تستخدمها. وكثير من الأمثلة موجودة تحت مملكة البكتيريا، تحت شعبة المتقلبات. كثير من الأمثلة، معظمهم إما متطفلة أو رمية مثلا، ولكن في ذاتية التغذية كيميائية أصلا تندرج تحتها، ولكن ذاتية التغذية ضوئية تندرج إما تحت شعبة البكتيريا الخضراء المزرقة أو تحت شعبة البكتيريا النباتية. هلأ شو الفرق بين البكتيريا الخضراء المزرقة والبكتيريا النباتية؟ طبعا مع إنهم كلاهما يقومان بتصنيع غذائهم بنفسهم، كلاهما بيحتوي على صبغات كلوروفيل، ولكن الخضراء المزرقة تحتوي أيضا بالإضافة لصبغة كلوروفيل A اللي موجودة فيها، تحتوي على صبغة زرقاء اسمها صبغة فايكوسيانين. فايكوسيانين هي الصبغة اللي موجودة في البكتيريا الخضراء المزرقة، ومثال عليها بكتيريا النوستوك. هون ضروري نعرف إنه في البكتيريا الخضراء المزرقة وفي البكتيريا النباتية لا يوجد بلاستيدات. لا يوجد بلاستيدات يعني ما في عندي عضيات معقدة مثل البلاستيدة الموجودة في النبات. طب كيف بتقوم هاي البكتيريا بعملية البناء الضوئي؟ خلينا نشوف. هاي البكتيريا بتقوم بعملية البناء الضوئي باستخدام إشي موجود فيها يشبه الثايلاكويدات. لاحظوا ما بيشبه البلاستيدا ككل، بيشبه الثايلاكويدات، وبيحتوي على الغشاء، بيحتوي على بس خليني أفرجيكم وين بتكون موجودة هاي الأصباغ. إذا بيحتوي على الأصباغ. شايفين هون منطقة اسمها ميسوسومات، هي انغمادات هايها موجودة في الغشاء الخلوي. هاي الميسوسومات هي التي تحتوي على
الأصباغ المختلفة اللازمة للقيام بعمليات البناء الضوئي. فمثلا موجودة فيها صبغة الكلوروفيل A، لأنها ما فيها البكتيريا بلاستيدات أو عضيات معقدة، فتم استبدال البلاستيدا بالميسوسوم اللي بيحتوي في داخله، وهي انغمادات بتحتوي في داخلها أو في أغشيتها على الأصباغ اللازمة لعمليات البناء الضوئي. تمام. فهي إذا البكتيريا الخضراء المزرقة والبكتيريا النباتية هي من أهم آه، المصادر، من أهم مصادر الأكسجين في الطبيعة، لأنه نعرف أنه عملية البناء الضوئي بتكون بإطلاق غاز الأكسجين اللي موجود في الطبيعة، إما بواسطة البكتيريا أو بواسطة النبات. أيضا مهم جدا أنه نعرف أنه البكتيريا الخضراء المزرقة تتواجد في البيئات المائية. هلأ مش شرط حسب نوع البكتيريا، حسب نوع المياه، ولكن معظم المياه سواء مياه باردة أو مياه ساخنة أو مناطق متجمدة، مناطق عذبة، مناطق مالحة، تتواجد فيها البكتيريا الخضراء المزرقة. أنا كاتبة عندي ملاحظة إنه تتواجد البكتيريا الخضراء المزرقة أينما تتواجد المياه، يعني أي بقعة مياه اتوقعوا إنه يكون فيها بكتيريا خضراء مزرقة. أما بالنسبة للبكتيريا النباتية فتقريبا بدنا نحكي عنها نفس الكلام، ولكن بدل ما يكون فيها صبغة فايكوسيانين الزرقاء، تمام، تحتوي على صبغة كلوروفيل A و B، تشبه الأصباغ الموجودة في النبات، عشان هيك سميناها البكتيريا النباتية. وأيضا موجودة، مهم جدا إنه تعرفوا إنه موجود فيها هاي الأصباغ بانغمادات خاصة وطيات داخلية تشبه الثايلاكويدات الموجودة في البلاستيدات الخضراء، ولكنها لا تحتوي على بلاستيدا. تمام، لا تحتوي على بلاستيدا. ومن الأمثلة طبعا مهم جدا تحفظوا الأمثلة على البكتيريا الخضراء المزرقة بكتيريا النوستوك، والبكتيريا النباتية هي نفسها كمثال على حالها. وأيضا طبعا بعيد إنه مهم جدا تحفظوا الأمثلة على هاي الوحدة. نيجي لأشكال البكتيريا اللي كنا حاكيين عنها في الصف، إنه هي نوع من أنواع التصنيف. أيضا التصنيف لا يقتصر فقط على تركيب الجدار الخلوي أو على طريقة المعيشة، بل أيضا يشمل أشكال البكتيريا، بحيث أنه ممكن أني أحكي أنه في بكتيريا كروية الشكل، أيضا توجد بكتيريا عصوية الشكل، توجد بكتيريا لولبية الشكل. هدول الثلاث أشكال البكتيريا الرئيسية. تمام. فعندي هون أنا بدي أحكي عن كل شكل على حدة. الكروي على شكل كرات، العصوي على شكل زي عصيان صغيرة، واللولبي هي عصوية ولكنها طويلة وبتكون على شكل متعرج، خطوط متعرجة، فسميت بالبكتيريا اللولبية. الآن بدي أحكي عن البكتيريا الكروية. في البكتيريا الكروية بتعيش على شكل بالمعظم بتعيش على شكل تجمعات. فمثلا إما بتكون ثنائية التجمع. ثنائية يعني هاي البكتيريا اللي شايفينها أمامكم انقسمت، تمام، انقسمت إلى تنتين بمستوى واحد. شو المقصود بمستوى واحد؟ يعني خلينا نعتبر إنه هيك على السيني، فانقسمت على الخط السيني بمستوى واحد. فهون هاي البكتيريا بتعيش مع بعض على شكل أزواج، ومثال عليها البكتيريا المسببة لمرض التهاب السحايا، بحيث إنها بتعيش على شكل ثنائية مع بعض، اثنينات اثنينات، وإذا انقسمت بيرجعوا بينقسموا الأربعة اللي نتجوا، يعني هاي بتنقسم وهاي بتنقسم وبفلتوا عن بعض، فبضلهم على شكل اثنينات مع بعض. تمام. رباعية وثمانية التجمع هون الاختلاف، هون انقسموا بعدة مستويات. خليني أشوف كيف ممكن أو أرسم لكم كيف إنها ممكن إنها تكون هاي
البكتيريا بتعيش. في البداية عندي أول خلية بكتيرية هياتها طبعا على شكل كروي مثل ما احنا متعودين، انقسمت بالمستوى الأول اللي هو زي ما حكينا السيني، فبالتالي انقسمت على شكل تنتين صاروا. هلا هاي بدها ترد تنقسم فبتنزل لتحت لأنه ما ضلش واسعة، فبتنزل لتحت على المستوى الصادي، فبالتالي هاي انقسمت إلى خليتين وهاي انقسمت إلى خليتين فصاروا 4 مع بعض، سميناهم رباعية التجمع. ومن الأمثلة على رباعية التجمع البكتيريا الكروية الدقيقة. هلأ في مستوى أيضا العيني اللي هو هيك لجوا إلى الداخل، تمام. فبالتالي هاي البكتيريا انقسمت لتنتين، هاي البكتيريا انقسمت لكمان تنتين، وهاي وهاي، فبالتالي صار عندي على شكل مكعب مثل ما انتم شايفين. صار عندي هون ثمانية التجمع هياته على شكل مكعب، تمام. فإذا هاي ثمانية التجمع مثال عليها البكتيريا، بكتيريا اسمها بكتيريا السارسينا. وطبعا مش جميع البكتيريا اللي هون احنا بندرسها هي بتكون بكتيريا ممرضة، لأنه لو ممرضة في العادة بيحكوا لي إنها بتسبب مرض كذا وكذا. أما البكتيريا العنقودية فهي بتنقسم بمستويات عشوائية، يعني مش على السين والصاد مثل ما إحنا شفنا، لا، بتنقسم بمستويات عشوائية. فبالتالي بتكون على شكل عناقيد، لأنه بتكون هيك زي عناقيد العنب بشكل عشوائي انقسمت. فبالتالي هون صار في عنا البكتيريا العنقودية اللي موجود مثال عليها اللي هي العنقودية الذهبية. آخر نوع بدنا نحكي عنه اللي هي من البكتيريا الكروية طبعا، اللي هي البكتيريا السبحية، أو اللي هي بتكون عادة على شكل زي مسبحة أو سبحة انتوا بتحكوا لها. هاي المسبحة كيف بتكون عادة على شكل كرات، بتنقسم بمستوى واحد. أول خلية انقسمت، الثانية ضلت بجنبها، الثالثة الرابعة الخامسة لحد ما يصيروا على شكل سلاسل. هاي البكتيريا بتعيش على شكل سلاسل، أو بلاش سلاسل لأنه عادة الكرات بنشبههم للسبحة، فبتعيش على شكل سبحة. ومثال عليها البكتيريا المسببة لالتهاب الحلق. لحد هون في حد عنده أي سؤال؟ هاي أنا موجود يا جماعة، في حد عنده أي سؤال لهون؟ لا يمس، لا يمس. تمام، نكمل في البكتيريا العصوية. البكتيريا العصوية البكتيريا العصوية هون إما بتكون مفردة مثل ما أنتم شايفين، أو ثنائية مثل البكتيريا الكروية، أو على شكل سلاسل، بس هون ما بنسميها سبحية، هون بنسميها سلاسل، أو على شكل واوية لأنه بيكون في عليها صوت فبتصير تشبه حرف الواو فبنسميها واوية. هلأ العصوية ثنائية التجمع والمفردة هياتها واضحة أمامكم، وما فيش بكتابكم أمثلة عليها. حاطين لكم في الكتاب أمثلة على أو مثال على العصوية اللي على شكل سلسلة، اللي هي بكتيريا الجمرة الخبيثة، عصوية على شكل سلسلة. والعصوية الواوية مثال عليها بكتيريا الكوليرا. فإذا مثل ما أنتم شايفين هاي البكتيريا بتكون عادة على شكل زي حرف واو، هيك هي على شكل عصا، ثم إلها صوت، هذا الصوت فبخليها تشبه حرف الواو فسميناها واوية الشكل من هاي الناحية. إذا عشان هيك سميناها عصوية واوية. على شكل سلسلة لأنها بتعيش على شكل مجموعات مع بعض سلاسل، أو عصوية مفردة بتعيش لحالها، أو ثنائية التجمع. نيجي لآخر نوع من أنواع البكتيريا واللي هي أشكال البكتيريا، واللي هي البكتيريا اللولبية. في البكتيريا اللولبية مثال عليها البكتيريا المسببة للمرض الزهري، وهي من أطول أنواع البكتيريا. طبعا البكتيريا اللولبية من أطول أنواع البكتيريا بشكل عام، وهي ملتوية بشكل لولبي مثل ما أنتم شايفين بالصورة كيف إنها شكلها
متعرج، تمام، على شكل زنبرك ممكن نسميه. مثال عليها البكتيريا المسببة لمرض الزهري. بس هذا اللي في الكتاب حاكين عنه، أنا مطلوب مني أحفظ مثل ما هو موجود في الكتاب. تمام. في عندي من هاي البكتيريا نوع ممكن أراه في العين المجردة. تخيلوا، يعني معظم أنواع البكتيريا لا ترى بالعين المجردة إلا تحت المجهر، ولكن في نوع من أنواع البكتيريا اللولبية أستطيع أنه أراه في العين المجردة، بس طبعا مش البكتيريا المسببة لمرض الزهري. واضح لحد هون يا شباب وصبايا؟ في حد عنده أي سؤال؟ لأنه هلأ بدي أبدأ في موضوع جديد مش رح نطول فيه إن شاء الله. ما رح ياخد وقت كتير، بس رح أحكي فيه مبدئيا. فلذلك بحب هون إن نتفرج مع بعض على هاي الخلية البكتيرية. في الخلية البكتيرية اللي رح نشوفها هون أمامنا، هي أنا رح أتعرف على تركيب الخلية البكتيرية بشكل عام. الخلية البكتيرية بشكل عام فيها تراكيب كثيرة، ولكنها طبعا بسيطة، أبسط من الخلية الحيوانية أو الخلية النباتية. فإذا بدنا نيجي نحكي، بيكون في عندي الغشاء الخلوي اللي هو هون باللون الأخضر، ثم يحيط به الغلاء الجدار الخلوي اللي هو باللون هون زي زهري، والزهري الفاتح هو الطبقة اللي احنا بنسميها محفظة، رح نحكي عنها لاحقا. ثم طبعا المادة النووية، ولذلك لا أستطيع أنه أسميها نواة، هون لازم أسميها منطقة نووية هون في الداخل، وفيها رايبوسومات، ورح نشوف تراكيب أيضا أخرى خارج مش موجودة هون في هاي الصورة، هلأ بنحكي عنها. أيضا يوجد عندنا شعيرات أو أهداب، هدول رح نحكي عنهم برضو في وقتهم. رح نحكي عن كل هاي التراكيب اللي رح نحكي عنها، بس اليوم موضوعنا نحكي عن الجدار الخلوي للبكتيريا، لأنه صنف إلى قسمين. هلا بنشوف شو لإيش تم تصنيفه. إذا تركيب الخلية البكتيرية، هاي الصورة من كتابكم، وهي مهمة جدا وعليها صياغة أسئلة وتعيين أجزاء. اللي مش معلم هاي النقطة عنده يعلمها، موجودة صفحة 146، يكتب على الشكل 11 اللي موجود صفحة 146، صياغة أسئلة وتعيين أجزاء. مهم جدا، أجا في أكثر من مرة إنك تعين بعض الأجزاء على هاي الصورة، فضروري جدا إنكم تحفظوها. تمام. هلأ مش صيغة أسئلة وإيش؟ تفضل. وتعيين أجزاء. ماشي يا هلأ مس. إذا تركيب الخلية البكتيرية بشكل عام زي ما أنتم شايفين، في عندي غشاء خلوي هيو باللون الأحمر، في عندي جدار خلوي تقريبا هون باللون الأزرق. الطبقة هاي الخارجية اللي في الخارج هي محفظة بنسميها، إلها وظيفتها رح نحكي فيها. أيضا توجد المنطقة النووية اللي بتحتوي على ال DNA، وأيضا يوجد الريبوسومات، وممكن أن نلاقي الميسوسومات اللي هي انغمادات حكينا عنها قبل شوي، تحتوي على الأصباغ اللازمة لعمليات البناء الضوئي، أو تحتوي على الإنزيمات اللازمة لعمليات التنفس الخلوي. أيضا يوجد بلازميدات داخل هاي البكتيريا، ومعظم أنواع البكتيريا طبعا تحتوي على بلازميدات، واللي هي DNA منفصل عن DNA الخلية البكتيرية، رح نحكي فيه المرة الجاية إن شاء الله. هلأ مهم جدا اليوم إن نتعرف على المنطقة الزرقاء اللي هي الجدار الخلوي، حيث تصنف البكتيريا بناء على تركيب الجدار الخلوي إلى صنفين رئيسيين. ولكن قبل لازم نعرف شو أهمية هذا الجدار الخلوي. أهمية الجدار الخلوي، أول أهمية له إنه أكيد رح يتحكم في مرور المواد الغذائية إلى الخلية. تمام. هم موجودين في صفحة 147. أهمية الجدار الخلوي، أول أهمية بتحكم في مرور المواد إلى داخل الخلية. أما الأهمية الثانية إنه يحمي الخلية من المواد الكيميائية والعوامل القاسية. أكيد
وهي أهم أهمية للجدار الخلوي الحماية بشكل عام، الحماية من المواد الكيميائية، من أي بيئة قاسية بحميها، وأيضا يعطيها شكلها الخارجي. هدول الثلاث نقاط موجودات في أول 3 أسطر في صفحة 147. تمام؟ هلأ ضروري نعرف هون عدة نقاط بتتعلق في تصنيف البكتيريا اعتمادا على اكتسابها للصبغات. وإذا أنتوا لاحظتوا في بداية ما بلشنا في وحدة البكتيريا حكينا إنها تصنف البكتيريا اعتمادا على تركيب جدارها الخلوي، اعتمادا على وظيفتها، اعتمادا على مثلا إصابتها بالمرض من عدم إصابتها بالمرض وإلى آخره. ولكن ومن ضمن النقاط حكينا حسب اكتسابها لأنواع معينة من الصبغات. هلأ هون نوعين، النوع الأول اللي هي بكتيريا موجبة جرام، والنوع الثاني اللي هي بكتيريا سالبة جرام. بكتيريا موجبة جرام طبعا في كلا الحالتين جدارهم الخلوي يتكون من مادة اسمها بيبتيدوغلايكان. في كلا الحالتين الموجبة والسالبة يتكون الجدار الخلوي من مادة اسمها بيبتيدوغلايكان. تمام لهون؟ ولكن حسب هاي البيبتيدوغلايكان إما بتكون طبقة سميكة أو بتكون طبقة رقيقة. ففي موجبة جرام بتكون البكتيريا طبقة سميكة. طبقة البيبتيدوغلايكان في هاي البكتيريا موجبة جرام هي طبقة سميكة. تمام؟ فلما بصبغها أنا بنفس الطريقة طبعا بصبغ البكتيريتين، لأنه أنا لما بتكون عندي نوع بكتيريا أنا ما بكون عارفة هل هي موجبة أو سالبة. هلا أنا مثلا بدي أعرف هاي البكتيريا اللي مصاب فيها شخص معين هل هي موجبة أو سالبة مشان أعرف كيف أعالجها. أكيد ما رح أكون عارفة مسبقا إنها موجبة ولا سالبة، لذلك رح أصبغها بنفس الطريقة بنفس الخطوات. ولكن في نهاية المطاف أول البكتيريا إذا كانت موجبة جرام رح يطلع لونها بنفسجي تحت المجهر، وإذا كانت سالبة جرام رح يطلع لونها زهري، مع إني أنا استخدمت نفس الطريقة. تمام؟ هلأ بنحكي شو السبب وشو اللي بيخلي هاي البكتيريا بالضبط هيك تكتسب اللون مش هيك. سالبة جرام جدارها الخلوي يتكون من طبقة رقيقة من البيبتيدوغلايكان موجودة بين غشاء خلوي بين الغشاء الخلوي والغشاء الخارجي. يوجد غشاء خارجي. هلا عشان نفهم أكتر بدنا نروح لهاي الصورة. عندي أنا هون إذا البكتيريا سالبة جرام يوجد عليها حوالين الجدار الخلوي حوالين البيبتيدوغلايكان يوجد طبقة خارجية اسمها لايبيدات سكرية. هاي الطبقة الخارجية زي كأنها بتزيد في حماية البكتيريا، هذا النوع من البكتيريا. عشان هيك جرام سالبة بعتبرها أصعب كإصابة من جرام الموجبة. تمام؟ هلأ انتوا شايفين هاي المنطقة البرتقالي والأصفر؟ هاي هي شبكة البيبتيدوغلايكان. بيبتيدوغلايكان اللي هي عديد بيبتيد مرتبط مع سكر. تمام؟ مع عديد تسكر قصير. تمام؟ فإذا بيعطيني طبقة البيبتيدوغلايكان هيها. لاحظوا قديش هي سميكة في جرام الموجبة، بينما الجرام السالبة طلعوا قديش هي رقيقة. ولكن على الرغم من إنها رقيقة يوجد طبقة خارجية في الخارج تحيط في هاي الطبقة من البيبتيدوغلايكان واللي اسمها لايبيدات سكرية. إذا لايبيدات سكرية من اسمها هي دهون بالإضافة إلى إيش؟ دهون بالإضافة إلى سكر. فهاي الطبقة زي بتعمل على حماية بزيادة للبكتيريا. هلأ أنا بصبغ، طبعا طريقة الصبغ اللي هو نشاط 3 مش معاكم، ولكن أنا بحب أحكي شوية خطوات. أول خطوة بحط صبغة بنفسجية.
فكلا البكتيريتين رح ينصبغوا بالصبغة البنفسجية سواء موجبة أو سالبة. الخطوة الثانية بحط مثبت اللي هو IKI بكبر لي حجم الصبغة البنفسجية، فبصير صعب إنها تطلع. الخطوة الثالثة هي الخطوة الأهم، لأني لمدة 30 ثانية أنا رح أغسل بمادة الكحول. هاي المادة اللي اسمها كحول رح أغسل فيها، فبالتالي رح تبلش طبقة البيبتيدوغلايكان، مش هاي طبقة اللايبيدات السكرية، لا، طبقة البيبتيدوغلايكان رح تبلش إنها تذوب. رح تذوب في سالبة جرام بطريقة أسرع وأسهل من موجبة جرام. لاحظوا سمك الطبقة بيلعب دور. فلما تذوب هاي الطبقة بيطلع اللون من داخل الخلية البكتيرية السالبة، فبتصير شفافة. أما هون رح يبقى لونها بنفسجي، لأنه خلال ال10 ثواني اللي أنا بغسل فيهم بالكحول ما رح يلحقوا يذوبوا كاملين، فبالتالي ذابت هاي الطبقة فخرج اللون، خرج اللون البنفسجي، ضلت شفافة. هلأ شفافة وتحت المجهر ما رح أستطيع إني أشوفها، عشان هيك بحط لون إضافي واللي هو اللون الأحمر. فبالتالي البنفسجي هون في جرام الموجبة البنفسجي بيغلب، ولكن في جرام السالبة ما فيش لون أصلا، فرح يغلب اللون الأحمر أو رح أشوفها تحت المجهر باللون الزهري. لذلك صبغة الجرام الموجبة لوجود جدار سميك من مادة البيبتيدوغلايكان بيحمي الصبغة البنفسجية إنها تطلع إلى الخارج، وبالتالي بعتبرها إنها لونها بنفسجي تحت المجهر. وسالبة جرام لأنه أنا ذوبت هاي الطبقة طلعت خرجت الصبغة البنفسجية وظلت بدون لون، فبصبغها باللون الأحمر فبتظهر تحت المجهر باللون الزهري. لذلك أنا فرقت بين موجبة جرام وسالبة جرام فقط من طريقة صبغ بسيطة جدا ممكن إجراءها بالمختبر بكل سهولة. لهون أنا بدي أنهي اللي حكينا فيه اليوم، ولكن في الحصة القادمة إن شاء الله اللي رح تكون بإذن الله يوم الخميس رح نكمل في تركيب الخلية البكتيرية، وهيك بنكون أنهينا إن شاء الله الفصل على خير وسلام. بدي بس إذا حدا عنده أي نقطة بحب أعيدها، إذا حدا عنده أي نقطة مش فاهمها أو أي سؤال يتفضل. بس بعد مش مكملين الفيروسات، كيف بدك تختم البكتيريا؟ الفيروسات خلصناها. المرة الجاي ذكروني بس أحكي لكم إيش المحذوف من الرزم، لأنه لما بعد ما أنهينا دورات حياة الفيروسات مش مطلوب معكم بالرزم بعديه. أمراض الفيروسات مش مطلوبة معكم في الرزم. تمام؟ تمام يا مس، شكرا. في حد عنده أي سؤال لهون؟ طب يا مس، أيوة. في إمكانية إنه البكتيريا تنقسم انقسام جنسي، إنه تتكاثر بالجنس يعني؟ لا، سؤالك كتير مهم وهو موجود في أسئلة الفصل. لماذا لا تستطيع البكتيريا إنها تتكاثر جنسيا؟ أول إشي طبعا هو آخر سؤال، السؤال 11 صفحة 159. تمام، هذا السؤال الأخير بحط لكم إجابته، رح أجاوبكم إياها هلا، ولكن رح أحط لكم إجابته أيضا من ضمن لما أحط لكم إجابات الأسئلة. ما الأسباب التي أدت إلى عدم قدرة البكتيريا على التكاثر الجنسي؟ أول إشي البكتيريا فيهاش إلا كروموسوم واحد. إحنا عادة خلايانا بتكون فيها كروموسومات مزدوجة عشان تقدر إنها تنقسم بشكل أو تنقسم انقسام منصف عشان نحكي إنها قدرت تتكاثر جنسيا. تمام، هاي أول نقطة. النقطة الثانية ما بتحتوي على مركزات، فبالتالي ما بتحتوي على خيوط مغزلية عشان
تعمل زي توجه للكروموسومات إلى أو توزع الكروموسومات بشكل عادل على منتصف الخلية، فبالتالي تعمل على انقسامهن وبطريقة الانقسام المنصف. إذا ما فيش انقسام منصف، إذا ما فيش تكاثر جنسي. وضحت يا صهيب؟ إذا لا يمكن للبكتيريا أنه تتكاثر جنسيا، تتكاثر فقط بطريقة الانشطار الثنائي، بتضاعف الكروموسوم تبعها وبتنشطر إلى قسمين، كل كروموسوم بيروح على خلية. هاي الطريقة اللي بتتكاثر فيها البكتيريا ببساطة. تمام؟ شكرا لك. العفو. حد عنده أي سؤال تاني؟ آخر سؤال يا مس ممكن؟ أيوة يا محمد. تمام مس، نشاط 3 944 الطرق هاي مطلوبة، وإنه كيف صبغات الجرام وشي زي هيك؟ النشاط 3 لا مش مطلوب معكم بالرزمة، بس أنا حبيت أتطرق له عشان أوضح لكم ليش هاي بتكتسب اللون البنفسجي وليش هاي بتكتسب اللون الزهري. مش مطلوب منكم النشاط، محذوف من الرزمة. خلاص تمام، شكرا لك. تمام. العفو. يعطيك العافية. الله يعافيكي. رح أوقف التسجيل أنا. يعطيكم العافية. الله يعطيك العافية، غلبناك يا مس.